السلام عليكم الدراري الدريات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ اليوم معكم محمد توزاني في توزاني اوتوبيك. نهار جديد، vlog جديد. جيت نوريكم les modifications اللي درنا على داسيا سانديرو ستيبواي. Des modifications بساط ولكن غيروا الشكل ديالها، بينوها très agressive، ومازالين des modifications جايين في الطريق غنوريهم لك كاملين. داسيا كتصدعنا كل ما قربنا تيتسمع ال lock ديالها. المهم نبدا نوريكم داسيا. ها هي كما كتشوفوا، des modifications بساطين اللي كتشوفوها ولكن تيعطيو لها واحد ال look زوين، واحد الشكل زوين ديال بصح. كما كتشوفوا معايا هنايا هاد les optiques اللي درنا لهم هاد شوية هاد ال fumage هكا جا زوين. هنايا هاد اللوغو اللي déjà رجعوا للفيديو اللي déjà درنا ديال داسيا سانديرو ستيبوي اكستريم، اللي تشوفوا تيجي بها هاد اللوغو ابيض، هو هاد السطوره هادو اللي تيجيو في ال calandre حتى هما ندار لهم black piano avec هاد la plaque اللي كتجي هنايا بداسيا بهذا الشكل هكا كما كتشوفوا معايا. Déchromage هنايا، les jantes déjà بقاو هما هما، غير هو خصنا هاد l'étrier باللون ديال البرونز اللي كاين هنايا بحال هذا. ها هو هنايا، تشوفوا هنايا في الداخل تاع ال frein. كتشوفوا معايا طوموبيل fumée جا معاها زوين ظلمها. تشوفوا معايا هنايا الطومبوغ حتى هو بنفس الحاجه، نفس ال couleur. اهم حاجة اللي بينات هاد الطوموبيل spéciale كما كتشوفوا معايا هاد ال remorquage اللي كتشوفوا بهاد الطريقه، DGW داسيا d'origine مركب ناضي جا sur mesure. كتشوفوا معايا عاوتاني هنايا شوية تاع ال fumé في هاد les optiques بهاد الطريقه. شوفوا معايا كيفاش بينها ال remorquage. نقدر نقول لكم بانها one of one في المغرب اللي مركب فيها ال remorquage بحال هكا، حيت ال remorquage كيجي normalement في les versions اللي كيجيو على برا ولا ديوانه. انا نقدر نقول لكم هذه one of one واقيلا في المغرب اللي فيها واقيلا. شتي كي تيجي معاها. مازال ندير لكم des cinématiques. شوف avec petit coding اللي كاين في les optiques ديالها تاع اللور وديالها. كان نجي نصورو لكم، ندوز عند الدراري صحابي نتلاقاهم وديك الساعة باش شي واحد يخدم ليا les optiques وداك الشيء باش نوري لكم ال coding اللي تندار فيهم. نجيو la face، نمشيو للداخل، ماشي la face، الداخل ديال الطوموبيل. كما كتشوفوا معايا l'animation ديال داسيا بحال ديما. شوفوا كما قلنا شنو تزاد ليها حيت déjà صورتها لكم. كما كتشوفوا معايا هنايا ال dashcam ضرورية، هذه ولات من الحاجات الضرورية اللي ممكن ديرهم في الطوموبيل. جلستي من feu rouge انك ويقدر شرطي يكون ما ردش البال يقول لك درتي هكا، تضمن حقك بهاد ال dashcam. كما كتشوفوا معايا هنايا ها هي كتبقى خدامه 24 ساعة على 24. كاينه هنايا وكاينه كاميرا في اللور، هي كما كتشوفوا تماك في اللور كتشد اللور والقدام. نوريكم les modifications اللي زدنا هنايا من الداخل، شي حاجة بسيطة ماشي شي حاجة ولكن تتبين الفرق. كما كتشوفوا معايا هنايا les d'ambiance كما كنقولوا فيه 65 لون. حنايا كنختاروا ديما هاد الموف اللي كيجي مع les voitures مزيان. نوريهم لكم exact. كتشوفوا معايا هنايا ها هو جا في البيبان، هنا في اللور حتى هو، وهنايا في بلاصة les poignées ديال البيبان كما كتشوفوا معايا. المهم هذه هي داسيا سانديرو ستيبوي les modifications اللي بينوا واحد الفرق بسيط فيها بواحد الطريقة جميلة. المهم نفيكسيو التليفون ونرجعوا لكم. المهم حنا ندوزو عند الدراري نشوفوهم ديما la ceinture، ديما la ceinture. دابا كنغبر عليكم بزاف على حساب الخدمة ديالي، كنخدم في طنطان في ال domaine ديال البحر، هو اللي ما تيخلينيش نلوح الفيديوهات بطريقة اكثر، ولكن غنحاولوا حنايا au maximum نلوحوا لكم. ديما فيديوهات نمتعوكم معنا. Déjà غيجيو des programmes واعرين هاد الصيف ان شاء الله، غنلوحو لكم des vidéos يكونوا واعرين. بقاو معنا، ما تنساوش ديما abonner. داسيا عرفتي ولات فيها واحد الراحة في السوقان top top، ولات بعدا انا كتعجبني زعما طريق زعما عملية ديال بصح، à part ان الصح ماشي صح وداكشي مهم مقارنة بال prix ديالها كتبقى من احسن les voitures اللي ممكن تشري هنايا. فين الشبيبة؟ بلات يلا طلع با بلال طلع. ها هو جبنا لكم propriétaire ديال داسيا ساندرو ستيب واي Extreme Plus. زيدوا لها داك plus على ود ضروري. على ود هادشي تزاد فيها. راك شايش اللهم فيها. بارك GLC. سي محمد بخير؟ والله الا بخير الحمد لله. وهداك. كي داير انت؟ والله الا كلشي مزيان. المهم كي جاتك؟ لا والله الا فرق ما بين فاش داك المرة فاش صورتها في في ديك- طنطان ودابا طلع الجاج شوية على حساب الريح. انت غادي قرا هذا اللي حداك. بلاتي الاشهار. الله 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 الله. دابا باش تقول لينا انا شفتها فرق كبير ما بين فاش شفتها هكا زعما بلا والو double B من la maison، دابا هادشي اللي زدتي ليها دار فرق، واخا شي حاجة بسيطة. شي حاجة بسيطة ولكن كيبان زوينة. كيبان. كيبان الفرق. بحال دابا شي واحد يرجع دابا الفيديو الاولاني اللي دار مقارنة بهكا دابا. المهم رجعوا للفيديوهات الاولانيين، راه كاينه داسيا مرسيدس ستروين C5. المهم غتبرعوا. توارك ايرلاين سكودا الكا شد معاك الحساب. شد معايا. لا متابع انت هارون والو. لا ضروري، تحياتي. تحياتي اودي. اش بان لك؟ انا حاجة وحده يبقى لي واحد ال plafond هذا تا هو نردو في ال noir، تا هو ما يبقاش هكا في الصفر. غتخليها en noir وصافي. وتعرف ندير لها série étoilée. والله ما تعرف ندير لها série étoilée. راك هي شنو مازال les modifications اللي بغيتي تزيد؟ بصراحة داكشي خاصو يتزاد ليها، راه تزاد ليها، من غير الا كان شي غوبروك stage 1 ولا AdBlue نحيدو. كيما كتعرف فاقصك. AdBlue راك عرفتي انت اش كيدير. عرفتي كي تيدير تيرجع الطوموبيل بلي كلامي من الداخل. راه دابا بنادم يقدر شي وحدين تيقول لك لا نخلي طوموبيل هما اللي عارفين. لا المهندسين راه عارفين، راه داكشي زايدينو على ود l'antipollution. شي حاجة اكثر ما كايناش، ما كاينش شي فائدة للطوموبيل، تيدمر اكثر ما تيفيدها. عندك AdBlue l'EGR كلشي catalyseur، من الاحسن désactiver كلشي، تحيد catalyseur، داكشي اللي خلي غندير ليها. طوموبيل منفسه au max. و stage 1 تقدر stage تطلع 1. تقدر تطلع 150 130 واقيلا اللي تطلع. لا محال لا. المهم حتى الا 140. تتعرفوا شي واحد تيدير الغوبخوك، شي واحد مزيان، اقترحوا عليا في les commentaires شي واحد اللي كتعرفوه زعما معروف بلي les reprocs شي حاجة مزيانه، المهم اقترحوا عليا. اش بان لك انت مازال يتزاد لها؟ المهم انا بان لي كيما قلتي plafond noir تيبدل الطوموبيل. حاجة باينة راه عرفتي كي وداك الزواق بزاف تيحمضها تيرجعها بزاف داك بنادم معربل. داك الشيء داك الزواق بزاف تيرجعوا بحال وبغيت البيكوبات. نزيد لها واحد تحية لصحاب البيكوبات. واحد spoiler صغير هذاك كيجي رقيق هكا فوق ال coffre، خص تشوف كيفاش داير. المهم الا كانت la photo راه نلوحها لكم نلوحها عندكم، لكم غنبينها لكم هنايا. كيجي صغير بحال كيجي في ال coffre د السكوده واحد صغير هكا بحال كيجي في ال sept داك اللي تاع ماكسون ديزاين. عرفت. بحال هذاك صافي غنساليها من برا صافي ما صافي هذيك ما تزيد لها شي حاجة صافي ما غتبقاش داسيه تولي محمضه. والله داكشي خاصو يتزاد بلا. لا بركة 130 على حساب les chevaux تا هما ماشي زعما باغيين زعما على ود performance لا توصل طيح سكودا طيح هادي طيح GTI، لا 130 غير على حساب باش تولي الطوموبيل صايغها وانت مرتاح، صايغها بواحد ال performance اللي تكون زايدة شوية على d'origine ديالها، تتولي الطوموبيل مرتاحة اكثر فاش ت désactiver ليها l'EGR وداك التخربيق الاخر. AdBlue حتى هو اوف، كنت تشوفوا زعما الكوارث اللي تيدير AdBlue في الطوموبيلات، كارثة كارثة ديال بصح. المهم. هادشي كامل اللي قال دابا بلال غنصوروا لكم حاجة بحاجه. و déjà كاين des programmes هاد الصيف ديال طوموبيلات وماطر اللي غنصوروهم ان شاء الله. المهم ديروا abonner وفعلوا الجرس باش يوصلكم داكشي كامل اللي كيتلاح. تفعيل الجرس ضروري، داك تفعيل الجرس. اي، باش يبقى يوصلكم فعل notifications. الجرس. فعل الجرس. بحال الفيديو ديال هذا ما كان. هذا ما عندك شي حاجة كان. اخرى تزيدها؟ نشوفوا. عندك passeport حمراء، عندك passeport تدخل فيها راه. نمشيو جمله. والله العظيم. المهم تا نبدا ندخل لكم des vidéos ديال مع بديت في ال domaine دابا ديال البحر، نقدر نبدا نصور لكم des vidéos نشرح لكم فيهم على ال domaine البحر، الافكار ديالكم زعما تاخذوا فكرة على داك ال domaine، تشوفوا المحركات ديالهم، ماطر كيفاش يخدموا الناس في البحر، نقلوا داك العمل ديالهم كيفاش تيكون، المعاناة ديالهم في البحر كي دايره. مثلا دوك les systèmes حتى هما نشرحهم لكم تاع les GPS، داك التخربيق، تفهموا شوية على الصيد كيفاش يوصل الحوت للمشتري باش تمشيو نتوما تشريوه في الاسواق. اللهم بارك. شنو هذيك بلال؟ كاريرا. اه. أوه. صورة بلال. عنده page كاين حتى في انستغرام. تبارك الله، زوينة ما شاء الله. اللهم بارك. ناضية تبارك الله. لا لا، داسيا محاربة. واه، تقول لي انا كاريرا. آه. لا بعرف. اختاروا ليها شي سميه، تنفكر نسميها العسكرية على حساب la couleur ديالها، وحيت محاربة تتقاتل معنا، عرفتي مسكينه. دابا من نهار تشرات لدابا شنو دوزات. خاصكم تختاروا معايا شي سميه. المهم اقترحوهم عليا في les commentaires وغنختار منهم شي اسم نبقاو نعيطوا ليها بها، حيت هادي دوز معنا واحد المدة في la chaîne ديالنا ان شاء الله. ان شاء الله. غنديروا بها des vidéos، نديروا بها خرجات، نسافروا بها ان شاء الله. ان شاء الله. المهم ما تنساوش GLC، GLC nouveau تبارك الله. واحد 220. لا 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 لا، بلا ما تحاول. انا هاد الساعة في هادي. لا لا، بلا ما تحاول. تنجيبو هادي وديك الساعه. لا لا، بلا ما تحاول، تبارك الله ما شاء الله. سي محمد. GLC ما بين اكثر الطوموبيلات اللي تيجيوني عمليا في l'automobile كامل، crossover SUV متوسطه الحجم، مساحات داخلية فيها واعرين، les options ديالها واعرين. غنشوف شي وحده نصورها لكم، ندير لكم واحد test drive ديالها تشوفوها كيفاش دايرة قريب ان شاء الله. تسناو الفيديو ديال GLC. سي محمد، ما زادت شي حاجه؟ الصلاة على النبي. هذا ما كان الاخوان، الله يعاونكم. يلا. خلاها لكم تنساوش. قبيلة تفعيل الجرس. j'aime، partage، abonner. لا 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 لا، ما شاء الله. شوف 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 شوف، تبارك الله ما شاء الله. ذكروا الله فاش تشوفوا بحال شي حاجة عجباتكم، بقاو تذكروا الله. ما تنساوش les commentaires، اختاروا معايا السمية ديال داسيا، شوفوا كاع داكشي اللي بغيتو نطوروه في la chaîne وداكشي خليوه ليا في les commentaires. Abonnez، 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 abonnez. ما تنساوش les j'aime. دخلوا عندي الانستغرام، واتساب. دخلوا عندي الانستغرام. اقش بطاطا بلال. دخلوا عندي الواتساب وفيسبوك وانستغرام. واتساب عاوتاني، لا لا صافي انا دخلت انستغرام. دخلوا عندي الانستغرام والتيك توك، غتلاقاو كلشي les réseaux sociaux ديالي في الوصف، ما تنساوهمش.